يا مرحبا بكم. في إطار تشجيع الحركة السياحية وتنويع العرض الفني والموسيقي والفولكلوري خلال فصل الصيف هنا بمدينة ورزازات، أطلق فندق كرم سلسلة من العروض الفنية والموسيقية خلال فصل الصيف التي تستهدف قاطني مدينة ورزازات وزائريها. أكد مسؤولو الفندق على أن هذه المبادرة تأتي بأثمنة جد مناسبة. لنتابع. يا قلبي في عشقك غاد نفسك وراج، صاريلي كل جد العاشق ديتيني اوطاج، في الحب من العرب شنافق عجبني الانتوراج، ولا هبلت سبابي نسيا. يا قلبي في عشقك صادم عطاشي ليك، ولا قلت لك راني نادم. مشاهدينا الكرام، نتواجد داخل فندق كرم هنا بمدينة ورزازات، ومعي الفنان المتألق محسن صغير. السلام عليكم محسن. السلام عليكم. بخير الحمد لله، كلشي مزيان، كلشي بخير. شنو نقولوا لك، المكناسي ولا محسن الصغير؟ بجوجهم بحال بحال، ما عنديش مشكل. مرحبا بك. لقينا بانه شفنا بانه كاين واحد الاهتمام ديال ساكنة ورزازات، خصوصا اللي كيعشقوا الفن ديال الراي، انهم كيهتموا بك بزاف وبالفن اللي كدير. شنو هو السر في هذا الشيء؟ السر بعدا السر ديال الله سبحانه وتعالى. الناس فاش كتبغي شي حاجة، فاش كتعجبها شي حاجة راه كتبغيها. نعم. والسر الثاني كيكمل في الموسيقى دابا جديدة ديال الراي اللي ولات معروفة، كلشي كيبغيها، هادشي اللي كاين. نعم. واخا شفنا واحد المبادرة اللي دارها فندق كرم، اللي دار واحد المتنفس للساكنه ديال ورزازات وكذلك للزوار السياح لمدينة ورزازات، واحد المتنفس موسيقي في واحد الفضاء panoramique اللي كيطلع على مدينة ورزازات. بغيناك تعاود لنا شوية على هذه المبادرة هذه. هو كيف شفتي معنا وكيف الحمد لله الاوتيل بغى يفكر حتى في العائلات والاطفال الصغار حتى هما يجيو ويشوفونا ويفرحوا معنا ونشطوا معاهم. هادشي اللي كاين، والناس تفرح كما كتقولوا، تخرج من داك ديال الدار والدار. نعم. والدار. لأن بطبيعة الحال مجموعة من الساكنة كتنتقد بانه ما كاينش واحد المتنفس في مدينة ورزازات، سواء مهرجانات او حفلات او سهرات او فضاءات اللي يتجمعوا فيها. اليوم وفرتوا او لا الفندق وفر هذا الفضاء هذا باثمنه مناسبة، كيف قالوا à partir de 30 درهم. 30 درهم ابتداء من 30 درهم ال consommation لجميع العائلات. جميع العائلات. المكان عائلي. الحمد لله مكان عائلي 100%. وفيه كما قلت لك مجموعة المفاجآت. فيه كما كتعرفوا انا كاينين بزاف ديال المفاجآت اللي هما كاين مفاجآت، مجموعة من الالوان، فولكلور، كلشي كاين الحمد لله. كلشي غيجي وغيعجبو الحال وغيفرح معنا الحمد لله. الانواع الفولكلور اللي كاينه، كاين الفن الامازيغي. الفن الامازيغي بكامل داكشي ديالو. كاين الراي، كاين الشعبي، كاين كلشي. نعم. واخا بالنسبة للتوقيت، التوقيت ابتداء من 8، من 8 حتى ل 12 الليل. حتى ل 12 الليل. جميل، كنتمنوا لكم التوفيق. Alors رسالة تبغي توجهها للساكنه ديال مدينة ورزازات وكذلك للزوار اللي كيزورونا بمدينة ورزازات باش يستمتعوا بفصل الصيف. مرحبا. Bon السلام عليكم كامل الحباب، كامل les amis تاع مدينة ورزازات. كنبغي نقول لكم مرحبا بكم. غيكون داكشي زوين زوين 100% 100%. كاين كلشي، كاين النشاط، كاين كلشي، كاين الفرحة. مرحبا بكم، ما غتندموش. المنظمين، كلمة في حق المنظمين. بالنسبة كاين la gérante تاعنا اللي هو تبارك الله موفر لنا جميع الشروط اللي كتخلينا نكونوا حنا مرتاحين باش نعجبوا الناس، باش الناس هما يكونوا مرتاحين. بالنسبة la sécurité، بالنسبة لاي حاجة، يعني كاينه la sécurité، كاينه la sécurité اللي هي 100%، ما كاينش الناس تخاف كاع، يعني ما كاينش يعني شي حاجة ربما اللي تسائل بعض العائلات، لان كتعرف عائلات محافظة او شي حاجة غادي تجي غادي تجلس براحتك الحمد لله، وتاخذ راحتك معنا وتفرح وغادي تمشي ان شاء الله. كنتمنوا لكم التوفيق. شكرا لك، شكرا لكم على الاستضافة بعدا. مرحبا، تهتموا بينا وعطيتونا وقت. مرحبا، حنا مع الفن ومع بطبيعة الحال نخلقوا واحد الرواج في مدينة ورزازات ونعطيو واحد الاشعاع اللي تستحق. شكرا. وكذلك متنفس للساكنه ديال مدينة ورزازات. شكرا لك محسن، الله يحفظك. حفظك الله. مرحبا بكم.